قبل ما ننهي القسم الثالث. مساء الخير. الو مساء الخير. اهلا مدام. عندي بنت عمرها 18 سنة. نعم. فاتفقت هي واللي حبته واخذوا بعضهم وعملوا زواج متعة. نعم. فبقى بعد اسبوع تركوا بعضهم. قد ايه كانت المدة اللي اتفقوا عليها مدام؟ ما عرفت، بس قالت لي انه تركنا بعد اسبوع. تركوا قبل ما تنتهي المدة يعني؟ ما عرفت كيف كان، انه شهر شهرين قالوا انه زوجنا، هيك خبرتني. نعم. مضى اسبوع وتركوا بعض. طلعت البنت حامل وراحت عم هي وياه قبل ما يعني يتركوا، عملت عملية اجهاض واجت، وصار عندها علاقة مع شخص ثاني وثالث وبهالوضع هيدا. فهل هيدا يجوز؟ انا ربيت بنتي عمرها 18 سنة، هل هيدا يجوز انه بتترك واحد بالجواز متعة جمعة ما عجبها تاخذ واحد ثاني وما عجبها تاخذ واحد ثالث؟ هل هيدا يجوز بديننا؟ مدام، هل الولي ولي بنتك هل كانت بكر قبل ما عقدت المتعة؟ طبعا طبعا. طيب هل الولي سمح بهالشيء، يعني ابوها او ما بعرف؟ كان ابوها غايب وما عارف الموضوع، انا تحملت المسؤولية كلها. سمحتي يعني حضرتك بهالشيء؟ لا ما سمحت، انا بعدين عرفت بالموضوع. طيب مين سمح مدام؟ اذا ما حدا سمح مين؟ هي اتفقت هي. نعم. فضيلة الشيخ شو رأيك؟ شو رأيك؟ هذا خطأها. البكر ينبغي أن البكر ينبغي البكر واجب عليها أن تحصل إذن أبوها قبل العقد. بس هي كفتين لا بيعرفوا بكر ولا بيعرفوا غير بكر، هن على أساس إنه اتفقوا زواج وأخذوا. دكتورة حمود إذا ممكن نسمع الست مدام، فيك تعيدي لما سمعناكي، تفضلي. البنت وقت ما عقدت زواج هي وياه، لا بكر وزواج، هيدا زواج شو بيكون يعني؟ زواج دائم أو مؤقت، متعة ولا مش متعة؟ مش مهم، بس إنه تزوجها وقامت تركته بعد فترة، ولقيت انه لقوا هالشغلة، هالبنات لقوا هالشغلة وسيلة انها هينة لهم ولعلاقاتهم، من واحد لواحد، من واحد لواحد. هل هيدا يجوز؟ هيدا هيدا مدام هذا غلط منك. هيدا التحليل هيدا منه حلال، هيدا منه حلال، هيدا حرام، هذا خطأ منك. هيدا حرام. نحن وقت بدنا نحلل لاولادنا ولا لفلذات كأكبادنا نحلل لهم هالشيء هيدا، هيدا رب العالمين بيريده ما بيريده ولا يجوز. مدام ممكن انا تعبت ومت عليها لربيتها لصار عمرها هالقد وابوها مسافر ليكد ويتعب. مدام اتفقت هي وياه وعملوا هالشيء هيدا. مدام سمعنا رايك وبنحترمه وبنقدر الوجع اللي عم تعاني منه. اذا بدنا نسمع دقيقة بس جواب سريع لفضيلة الشيخ قبل ما ننهي القسم الثالث. تفضل فضيلة الشيخ. اولا المدام ما بينت اذا العقد كان والزواج كان زواج دائم ورجع طلقها او زواج مؤقت لا لا مؤقت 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 متعة. مدام اذا ممكن نسمع فضيلة الشيخ من دون ما نقاطعه. وثانيا بكلا الحالتين البنت هي اخطأت بالممارسة، اخطأت بهالامر هذا، كان مفروض ما دامت ما زالت بكر ان تاخذ اذن بيها، ما بيجوز لها ان تتزوج ولا يصح منها هذا الزواج الا تاخذ اذن بيها الولي الجبري. دكتورة حمود هذه من الناحية. نعم. اذا هي اخطأت بالتصرف قبل مش معناها انه الزواج صار غلط. قبل في مناظرة قبل صارت عن زواج المتعة، كان معنا من المكتب الشرعي لآية الله العظمى سماحة السيد محمد حسين فضل الله الشيخ حسان عبد الله رئيس مكتبه، وأقر وقال ومسجل الحلقة انه بنت البكر فيها هي حرة وتزوج نفسها. قال وعلى التلفزيون كان بدون رقيب حتى على الأوربت بتذكر، قال له ما بيسوى تعطي فتاوي على الهوى، في بحق لها تتجوز بنت البكر. وسالته انا قلت له في حدود للعمر؟ قال لي لا، المهم تكون راشده.